مرحبا بكم مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم نهار تاع اليوم جبت لكم وصفه خفيفة ظريفة، جبت لكم بوراك بالقرنبيط من معنى poulpe كما راكم تشوفوا الشيرات. انا هنايا جابه لي الزوج تاعي، هنايا نقيته مليح ودرته في الماء، درت معاه الرند ودرت معاه شوية حرور شوية ملح وخليته يطيب. من طابلي وليت نقيته غاية الغاية، قلعت هذيك الجلفه الفوقانيه وصفيته وخليته على جهة. شوفوا هنايا قطعته قطع صغيرة، خاطر غادي نروح غادي هنايا نطحنه. هنايا باش نجيبو الربع، هنايا عندي المعدنوس، هنا عندي المعدنوس، عندي البصله وعندي جبن المبشور، عندي شوية تاع الكمون والحرور، وعندي هنايا فلفله حمراء، وعندي سنينات تاع الثوم كما راكم تشوفوا، وعندي الملح. غادي نبدا في الوصفة تاعنا. نجيب الروبو تاعي هنايا نطحن القرنبيط تاعي كما راكم تشوفوا، ولا poulpe ولا كيما تبغوا تسموه سموه. هنايا غادي نطحنه. كما راكم تشوفوا الشيرات ها هو طحنتها هنايا، جا ما شاء الله. غادي نحطها على جهة. هنايا ديك البصله تاعي حبه، نجيب هنايا المعدنوس تاعي، درت البصله ودرت المعدنوس. غادي نرابي هنايا السنينات تاع الثوم، خاطر لو كان ديروهم حب حب ما غاديش يطحن معاكم غاية كما راكم تشوفوا هنا. نرابيهم كما راكم تشوفوا هنايا. غادي نبلع عليهم ثاني، نعاود نطحنهم من جديد. هنايا من جهة الاخرى جبت المقله تاعي ندير فيها 3 مغارف تاع الزيت كما راكم تشوفوا هنا، ما غاديش نكثر بزاف. ندير هذيك البصله والثوم والمعدنوس كما راكم تشوفوا، نقليهم. هنايا نديرو مغرفه صغيرة تاع ملح كما راكم تشوفوا، نزيد شوية. هنايا نجيب شوية تاع فلفله حمراء، مغرفه فلفله حمراء باش تجيني هذيك الصوص حمراء. عندي مغرفه صغيرة تاع كمون كما راكم تشوفوا، وعندي رشه تاع فلفل اسود. نخلط المكونات وندير معاهم هذيك كما راكم تشوفوا هنايا. نخلط مليح مليح، ندخل كاع ديك المكونات فيها هنايا راكم تشوفوا هنايا بدات تغليلي كما راكم تشوفوا. هنايا عندي شوفوا مغرف تاع طوماطيس تاع المصبره، ودرت معاها جوج كاس تاع ماء. غادي نخلطهم مليح هنايا ونفرغها عليها ونغطي هذا الخليط ونخليه يتجمر لي على خاطره. ها هو هنا كما راكم تشوفوا هنا، غادي نخلط فيه وندخل فيه ديك الطوماطيس وغادي نغطي عليه ونخليه يطيب. كما راكم تشوفوا خواتاتي ها هي معنا القرنبيط راه طاب معايا في ديك la sauce وكل شيء. هنايا عندي الفرماج المبشور، غادي ندير هنايا كمية، نطفي الكاز ونخلط عليه الحمان برك نخلو الخلطة تاعنا تبرد مليح مليح. كما راكم تشوفوا خواتاتي هذا هو الحشو تاعنا تاع البوراك تاع نهار اليوم بالقرنبيط. هنايا الحشوه تاعي راهي بردت لي. هنايا نجيب معاكم الديول كما راكم تشوفوا، ونحل فيهم بالبشويه ونعمر الحبات تاوعي كما راكم تشوفوا هنايا. هنا غادي نشوفوا هاي نص الحبة تاعي تاع الديول. غادي نجيب معاكم الحشو نديره هنا، نعمر الحشو تاعي. نجيب الفرماج اللي يكون عندكم ديروه. انا عندي هنايا تاع البيدو، يجي هذا تاع البيدو ما شاء الله كما راكم تشوفوا هنا. الحشو تاعي ها هو هنا. هاي الحبة تاعي الاولى، نزيد معكم حبه الزوجة. انا قلت الحشو تاعكم يبقى يجي بارد، ما تخلوش حامي، خاطر خليتو حامي درتو به الحبة تاع الديول تاعكم راهي تتقطع لكم. ثاني نجيب الفرماج اختياري، اللي عندها تاع حبه دير تاع حبه، اللي عندها اي فرماج في الدار اللي عندك متواجد، ولا ما عندكش واش ماشي متواجد ما ديريش، خاطر راكي دايرة هنايا في la pâte. راكم تشوفوا هنا. نجيب الحبة تاعي تاع الديول، ها هي انا معكم. غادي نكملهم كاع كيما هكا ونعاود نولي معكم باش نقليهم. كيما راكم تشوفوا يا بنات، هذا هو البوراك تاعي تاع نهار اليوم، البوراك بالقرنبيط جا ما شاء الله. غادي نقسم معكم حبه وتشوفوها كي جات دايرة. شوفوا جاي تقرمش. تبقاو على خير في الفيديو اخر ان شاء الله باذن الله.